السلام عليكم وتحياتي لكم. اليوم بغيت في هذا الفيديو نعلق على الصلاة نتاع محمد السادس ورئيس الحكومة عزيز أخنوش. هذا الفيديو يعني علقوا عليه بزاف الناس، حيث أن عفوا رئيس الحكومة عزيز أخنوش صلى بواحد الطريقة غريبة كما راكم تشوفوا، يعني واحد الطريقة غريبة، ونبهه موحى ستة، قال له زعما ستف روحك ما راكش تصلي normal، قاعد شغل يبوطي كما راكم تشوفوا خوتي. كاين واحد الناس قال لك زعما راه مريض، لكن كاين واحد البرلماني سابق من المروك يعرفه مليح، فهم على ان هذا الانسان ما يصليش même pas، يعني هذا السيد خليه يصلى، ما يصلي ما يصوم ما والو، وكان سكران، انه كان سكران. دوك نخليكم تسمعوا وتشوفوا واش راه يقول، واش راه يتكلم على هذا رئيس الحكومة عزيز أخنوش. أخنوش.